الجماعة اللي زعلانين على نقد عمرو أديب وقلبوا الدنيا ومتضايقين ومتشنجين علينا، في مسلم عاقل يرضى الكلام اللي قاله عمرو أديب ده؟ ان يقول ان انا ماليش اي مرجعيه غير القانون وما تقولوليش المرجعيه بتاعتكم قصده على الشريعه؟ في مسلم في الدنيا يقبل ان شرع ربنا اللي بيحكم الخلق، يعني مش دعوه اللي بيطبقوه، بتكلم عن شرع ربنا اللي بيحكم الخلق، اقول ده ما يخصنيش وما ترجعنيش لاول الخلق زي ما قال؟ يعني في مسلم ممكن يقبل هذا الكلام؟ ليه ما بتزعلوش من الناس دي لما بيقولوا كده، وبتزعلوا لما نرد وتصفون ان دي مش اخلاق الرسول وطريقتكم بتنفر الناس من الاسلام، وتعتبر ان كل المثالب والعيوب فينا احنا، واحنا اللي بنرد، احنا اللي بندفع، مش احنا اللي بننشئ ابتداء حرب وعداوه على هؤلاء. الراجل وش كده بيقول لك انت عايز ترجعونا لاول الخلق. ماله اول الخلق؟ يعني اما نيجي نكلمك في دين، ماله دين؟ يقول لك جاي واحد يقول لي اللي عايز يعمل حاجه يعملها ببيته، يقول لك واعملها في بيتي ليه؟ يعني هل يرضى الناس في الشارع، ان ممكن مثلا الاقي شاب بيبوس فتاة على كوبري؟ ده مش منظر يأذيني ويأذي بنتي ويأذيك ويأذي بنتك ويأذي زوجتك؟ يعني ده منظر عادي بالنسبة لك؟ لما نشوف واحد ماشي بيشرب مثلا خمرة في شارع، ده مش منظر يزعجك؟ يعني مش فاهم ايه حكاية ان كل واحد يعمل اللي هو عايزه؟ مش فيه عرف، مش فيه تقاليد، مش فيه قانون عيب كان عامله الرئيس السادات لما كان موجود في مصر؟ يعني ايه الداعي ان احنا النهارده حاسين ان الرد على عمرو اديب ده جريمه كبرى؟ والست امبارح انت عارف والله ما ردتش عليها، بعت لها رساله مع الاخوه في الكنترول، قلت لهم خلاص طالما هي بتحب عمرو اديب وشايفاه بيحب مصر، نرفع ايدينا وندعي اللهم احشرها مع عمرو اديب. راحت قايله لنا حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. طب واحنا زعلناكي في حاجه؟ ان كان الله قدر ان عمرو اديب من اهل الجنه، ربنا يدخلك الجنه، وان كان غير ذلك النبي قالوا يحشر المرء مع من احب. خلاص، يعني احنا دلوقتي ما قلناش حاجه اكتر من كده، لا احنا في ايدينا قرار دخول الجنه ولا في ايدينا قرار دخول النار. انما انا بقول دايما يا رب احشر كل انسان مع اللي بيحبه بس، وبيحبه بايه؟ بصدق واتباع وبينه، مش بيحبه مجرد حب. خلاص؟ فمهم قوي بالنسبه لنا ان احنا نبقى فاهمين ده يا جماعه الخير. احنا مش بتوع عداوات، لكن شايفين انه في شو اعلامي لو كان وصل الفريق احمد شفيق للحكم ما كناش شفنا الكلام ده. انما شايفين طول النهار والليل طعن. يعني احنا 13 مليون اختاروا رئيس الجمهوريه، لما يجي الاستاذ عمرو اديب المحترم المتربي ويقول رئيس الجمهوريه الجديد ما يعرفش الفرق بين الفازه والحله اللي موجوده في القصر، دي مش اهانه لل 13 مليون؟ نحن نرفض سلوكيات بتوع التوك توك اللي يمشي عكس الاتجاه ويمشي في شارع مش مقرر له ان يمشي فيه، انما في حاجه اسمها الحدود بين المهندسين ومبابه. احنا بنصنف البشر على اي اساس؟ ان اكرمكم عند الله اتقاكم، ميزان ربنا؟ ولا بنصنفهم بالغنى والكلام الفاضي اللي انتوا بتشوفوه في الدنيا ده؟ ده النبي علمنا ان في واحد لما عدى ومشي كده وسأل الصحابة ايه رأيكم في ده؟ قالوا له حري به ان نكح ان ينكح، وان سأل ان يعطى، وان شفع ان يشفع. وواحد تاني لما قالوا لهم ورأيكم في ده قالوا له حري به ان سأل الا يعطى، وان شفع الا يشفع، وان نكح الا ينكح. فالنبي حط لنا ميزان عليه الصلاة والسلام، قال هذا على التاني ده اللي هم شايفينه ولا حاجة خير، مش من هذا، خلي بالك، مش من هذا، خير من ملء الأرض من هذا. يبقى يا سيد عمرو أديب وانت بتتكلم ممكن يكون حد من اللي انت بتعيب عليهم وتسخر منهم تقول لك دول جايين. هم مين اللي جايين؟ أنا ما اعرفش هم مين اللي جايين. احنا مصريين زينا زيك بالظبط، لينا حقوق وواجبات في المجتمع ده زي ما انت ليك حقوق وواجبات. أنا أتمنى بس إن الناس تنظر بعين الإنصاف. قاتل الله الهوى فهو شر إله عبد في الأرض. اللي كاره دايما هتلاقيه على طول ما بيبصش بإنصاف، عايز يشتم وعايز يقل أدبه، زي بعض الناس اللي الشتيمة بالنسبة لهم ده شيء عادي جدا بالأب والأم وسب الدين وعيش. وربنا سبحانه وتعالى يجعل ذلك في ميزان الحسنات. هاخد فاصل بإذن الله ونرجع نكمل حوارنا، خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله. رجعنا لكم بعد الفاصل مع خبر جبهة علماء الأزهر مصر الطيران تحارب الله بحظر الحجاب على المضيفات. هجمت جبهة علماء الأزهر شركة مصر الطيران وقالت أنها بتعلن الحرب على ربنا بسبب رفض ارتداء المضيفات للحجاب، وهو من الفروض التي أقرتها الشريعة. طبعا احنا عارفين أن في بعض الناس بيعتبروا أن الحجاب ده شيء شخصي، اوبشن، تعمله ما تعملوش انت حر، يعني ربنا مش هيحاسب الإنسانة اللي تقابل ربنا يوم القيامة ولم تلبس الحجاب.
وبيقول الحقيقة فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وأضافت الجبهة أن شركة مصر طيران لم تخالف فقط أمر الله، بل إنها مكرت به، وهو وحده الذي يسيرها في الجو ويحفظها برحمته كما يحفظ غيرها في الجو والبر والبحر. فكان من شكرها له أن مكرت بدينه، وقد وجدت على ذلك المكر صمتا يذري الأمة كلها ما لم تنهض لنصرة دينها في مواجهة تلك الإدارة التي تكيد لدين الله في شخص هؤلاء المضيفات التي يردن الله ورسوله. طبعا الحرية الشخصية دي استحالة هتلاقي قناة فضائية من القنوات وانا هو انت اهو يقول ايه يا جماعة بتوع مصر الطيران، حق المضيفة انها تطلع تلبس طرحة، ده هيضايق الراكب في ايه؟ يعني هو انا طلع اتغزل في جمال المضيفة؟ ده احنا بنبقى راكبين الطيارة وحاطين ايدينا على قلبنا، والمفروض ان اقرب ما يكون الانسان الى الله في الخوف في الاوقات اللي يحس انه يعني الدنيا ممكن ما فيش سيطرة. طبعا الكلام ده ممكن يحصل في البر وممكن يحصل في البحر، لكن مسألة الجو دي اي مطب كده بتلاقي نفسك الناس كلها تبتدي تتشد وتقول لا اله الا الله زي اي انسان. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. فأنا بتصور النهاردة تعال نساعد دول. ما الإمارات والحاجات دي بتلبس طرحة، طبعا طرحة كده كوموفلاش بتطلع قصة وبتاع، إنما تعال نقولهم في مصر الطيران مضيفة عايزة تلبس الحجاب وماله، لبسها زي ما هو موجود بس هتحط طرحة على شعرها. تعالوا نديها الحرية دي زي ما بنعطي الحرية لكتير من الناس إن هم يطلعوا عرايا في رمضان على شاشات التلفزيون. يعني أنا ببعت رسالة للسيد أحمد بهجة في دريم، السيد البدوي في الحياة، السيد حسن راتب في المحور، السيد سليمان عامر في التحرير، السيد محمد البعونين في صدى البلد. ببعت لكل دول ونجيب ساويرس على الأنتي في، ببعت لكل دول بقول لهم السؤال: هل يرضي الله حجم العري والتبذل اللي احنا شايفينه في المسلسلات والإنتاجات الضخمة والملايين اللي بتتحط في هذه المسلسلات، بدل ما تستثمر من وجهة نظر حضراتكم، يعني بدل ما تستثمر لبناء مصانع ومدارس ومستشفيات ومساعدة البلد تقف على رجليها؟ معقولة يعني نعمل حاجة يستفيد منها قطاع قد كده، مجموعة من الممثلين كل واحد هياخد له 10 مليون و8 مليون في مسلسل، وانتوا تعملوا شويه اعلانات، وممكن المسلسل نفسه ما يجيبلكش، يعني اللي هتدفعوا فيه مش هيعود عليك بالاعلانات اللي انت بترجوها بتتمناها. قناة الحياة وانا بقلب بستغرب كل ما اقلب عليها في رمضان، واسالوا رمضان اللي فات، هنسال رمضان اللي فات على خيبتنا؟ يعني هنقول نسال رمضان اللي فات نقول له يا رمضان يا اللي فات احنا صعدنا الى الله ب30 مسلسل على قناة الحياة، مفيش برنامج مفيش مسلسل نقول نوفر فلوسه حتى لله سبحانه وتعالى ونعمل بيه مشروعات؟ معقولة يا جماعة؟ فنفسي يومون عيني زي ما بندي حرية القلع، والله العظيم في قناة النهار بتصدم ساعات اقلب كده ببقى عايز اشوف اذا كان في برنامج، وفاجئ بمطربه لبنانيه مع مش عارف واحد عمال يتقصع جنبها ولابسين فوق الركبه وكتافهم باينه وظهرهم باين وصدورهم باينه وضحك وتهريج. والله العظيم بيفكروني في لبنان في عز ما كان بينضرب جزء منها، والجزء الثاني على ال بي سي جايب رقص وطبل وناس بتهيص واغاني ولا كاني الشعب بتاعهم بيموت. فكروني بنفس الحدث، ناس مش لاقيه تاكل، ناس مش لاقيه تشرب ميه نظيفه، ناس بتدور على شغل، ناس بتقف قدام بيت الرئيس عشان يديها 15 جنيه زياده يا ناس، ودول عمالين يعملوا اعلانات ومسلسلات. بل وقناه الحياه عماله تقول لك لو صوتك حلو قابلنا في اكتوبر، وقابلنا في اسكندريه، وقابلنا في البحرين، وقابلنا في الامارات. طب ما تتكلموا عن حد حافظ القران، حد حافظ الفقه، ولا انتوا بتزروا الرماد في العيون بس بمساله انك انت تجيب لي مسلسل ديني ولا تجيب لي برنامج فتاوى يقعد شيخ واحده تساله وهو يرد عليها وهي تساله وهو يرد عليها بس؟ هو ده بس اللي قدرتوا تعملوه وهتلقوا الله جل وعلا بيه في انفاق المال ده؟ يعني ما فيش شيخ من اللي بيحضروا في القنوات دي مثلا جه قال لهم بقى في الظروف اللي احنا فيها دي انا وجهة نظري ان احنا نحاول بقدر المستطاع نقلص بقى انتاج المسلسلات والفوازير وبرنامج المولد بتاع سعد الصغير والرقص والطبل والزمر ده، ونبتدي نخش في مرحلة بناء مصر والجدية شوية؟ الناس هتلحق تتفرج امتى؟ لما كل القنوات حصري على كل قناة الحياة واخده لها مش عارف 10 مسلسلات، ودريم واخده لها 3، وده واخد له 7، وده واخد له 6. هنصلي التراويح امتى؟ وهنصلي الفجر امتى؟ وهنطفح امتى؟ هناكل امتى اصلا؟ وهننزل نزور بعض امتى ولا نعزم حد امتى؟ مش عارف في ايه، مش عارف في ايه. تأجيل بطلان ترشيح رؤساء التحرير ل10 يوليو. بلال فضل: شباب الثورة هم السند الحقيقي للرئيس لا شباب الجماعة. طبعا الكلام ده قاله بلال فضل مع محمود سعد في برنامج آخر النهار.
اتفق في جزء واختلف بجزء طبعا؟ لا، لانه شباب الاخوان هو جزء من شباب الثوره. يعني انا مش عايز اصنف شباب الاخوان بره شباب الثوره والشباب السلفيين بره شباب الثوره، لا، كلهم من الشباب اللي نزل ووقف وهتف وبذل مجهود وحارب على الانترنت. فمش عايزين نفصل بقى شباب الثوره لوحده وشباب الاخوان لوحده، هم كلهم باذن الله ليكونوا دعم مش للرئيس مرسي. رئيس مرسي ده هيمشي وهيموت، انما دعم للبلد دي. هي دي البلد اللي محتاجه الفتره اللي جايه ان احنا نفهم الشباب ان انتوا دعم للبلد دي مش دعم للرئيس في حاجه خالص يعني. معانا الاستاذ البدري فرغلي عضو مجلس الشعب. السلام عليكم استاذ بدري. اهلا بيك. ازي حضرتك؟ الله يسلمك. استاذ بدري، يعني كان معانا مستشار او فقيه دستوري بيتكلم عن انه قرار الرئيس مرسي بعودة مجلس الشعب لعقد جلساته قرار صادم وتعدي على القانون. رأي حضرتك؟ هو كلام المستشار بينم عن افكاره هو الشخصيه. كنا عايزين نساله برضه اذا كان هو فقيه دستوري يقول لنا حكم المحكمه الدستوريه اللي صدر بحل البرلمان، يقول لنا دستور مين؟ مش في دستور اتحل على اساسه البرلمان؟ نعم. هل هو دستور 71 المعطل ولا هو الاعلان الدستوري؟ الاعلان الدستوري ما فيهوش حل البرلمان ولا فيه اي كلام من ده. اذا كان دستور 71 فهذا الدستور معطل ولا يعمل به. اذا كان الحل طبقا لدستور وهمي. نعم. هذا القانون اللي احنا اترشحنا على اساسه، هذا القانون صدر من المجلس الاعلى للقوات المسلحه وتمت مراجعته من كل الفقهاء الدستوريين اللي زي المستشار اللي موجود واقروا بدستوريته، وبالتالي لاول مره في التاريخ ياتي برلمان باراده شعبيه منتخب من 30 مليون مصري، وهذا لم يحدث في تاريخ مصر منذ بدء الحياه البرلمانيه حتى الان. هل تتوقع حدوث صدام بين المجلس العسكري والرئيس مرسي بسبب هذا القرار؟ والله المجلس العسكري لن يترك السلطه، والاعلان الدستوري المكمل اعلن هذا الكلام. طب سياده المستشار ده ما قالناش رايه ليه الصادم في الاعلان المكمل للمجلس العسكري عندما اغتصب المجلس العسكري سلطه الشعب المصري اللي هو الشعب اللي قال نعم على استفتاء في الاعلان الدستوري، والمجلس العسكري كمل من عنده. نعم. كمل من عنده اعلان دستوري مكمل بدون استفتاء عليه. اذا المجلس الاعلى للقوات المسلحه يريد ان يعني استولى، بقول لك استعاد السلطه التشريعيه. هي كانت ارض سيناء ولا الجولان علشان يستعيد المجلس العسكري السلطه التشريعيه اللي اتى بها الشعب. اذا المجلس العسكري لن يترك السلطه ولن يفرط فيها. وانني برضه من الدكتور مرسي رئيس الجمهوريه والمسلح الان بقوه الشعب المصري ان يتخذ الاجراءات التصحيحيه وان يلغي فورا الاعلان التكميلي وان يعود الجيش الى سكناته وان يحمي المنشآت العامه ويبتعد عن السياسه ويترك القوى السياسيه للبلاد. ينشئ الحكومه ويبقى مجلس الشعب بيعمل ورئيس جمهوريه منتخب ونبني مؤسسات الدوله. نعم. المجلس العسكري لا يريد بناء مؤسسات الدوله. انا بشكر حضرتك استاذ بدري فرغلي عضو مجلس الشعب وبضم من صوتي لصوتك. الحقيقه ان الاوان بصراحه يعني انه المجلس العسكري جزاه الله خيرا، دي الكلمه دي ما تزعلوش. يعني الناس لما تقول يعودوا الى ثكناته، احنا مش بنقول انت بنطردك من مصر، لكن بيعود المجلس العسكري وقواتنا المسلحه ان احنا بنحبها بفطرتنا كده تعود الى حمايه الحدود والكلام في الشأن العسكري والصفقات العسكرية وتأمين الحدود والخطط وتجهيز الخطط إذا ما حصل اعتداء. يعني المفروض بقى خلاص المجلس العسكري آن الأوان يعني يريح الناس من الضغط العصبي اللي موجود عليهم بسبب إحساسهم إنه الدنيا ما فيهاش اطمئنان. يعني أثبتت لنا وقلت وفينا بوعدنا على رأسنا، قلت خلاص سلمنا السلطة 30/6 زي ما وعدنا، بس مش لازم يبقى لنا ديل بقى. خلاص سلمنا السلطة، نسيب الدولة تمشي ومؤسسات، نساعد الشرطة
مش عايز اقول منهاره، خلي بالكم والله الشرطه لم تنهار، الشرطه خلعت بمزاجها. يساعد الشرطه دي انها ترجع وتقف على رجليها ويدعمها شويه ويقف على الحدود ويبقى ملوش دعوه بالقرار السياسي. خلاص كفايه كده، كفايه يعني احنا زهقنا من فكره القط والفار اللي احنا شغالين عليها. الرئيس يعمل حاجه والمجلس العسكري يجتمع، الرئيس يقول حاجه والمجلس العسكري يرفض، بل بالعكس الرئيس كان واضحا، عمل قرارات ممتازه، اتكلم في خطابات مطمئنه لكل الدنيا بما فيها المجلس العسكري نفسه، وقال مؤسسه هتكرم وجزاها الله خيرا، وانها حافظت على الوعود. كان عندها ارتباك واخطاء زي كل التيارات السياسيه اللي موجوده على مصر، والقوى السياسيه الموجوده على ارض مصر كان ليها اخطاء سياسيه وفواحش سياسيه كمان وكوارث، لكن عفى الله عما سلف. سيبونا بقى، خلي الرئيس يختار حكومته ومجلس الشعب يشتغل ويشرع ومجلس الشورى، ونبتدي نتحرك شويه للبلد عشان ما نيأسش الناس وما نثيرش الذعر من خلال الفضائيات. هو انا كنت ليه زعلان من الناس اللي عماله تعمل كده؟ يعني الاعلام ده عمل لي ايه اصلا؟ الاعلام ده كل اللي بيعمله ان بتجيلنا مكالمات من بره، سواء من اوروبا، من امريكا، من الدول العربيه، من دول المغرب العربي، مذعورين بسبب تشويه صوره مصر قدام كل الناس، ان لا عايزينهم ينزلوا اجازات بيخوفوهم، ولا عايزين مستثمرين يجوا يعملوا مشاريع وبيخوفوهم، وطول النهار والليل يركز لك على انا عايز اقول لكم على حاجه. حفيد الحاج سيد السويركي صاحب محلات التوحيد والنور من 15 يوم قتل على يد سواقي توك توك في المعادي. انا لسه عارف الخبر النهارده من مصدر موثوق قريب من الحاج سيد السويركي، والراجل مش شعب بروباجندا ولا دعايه ولا القصص دي. ايه الكارثه اللي حصلت؟ مفيش قناه فضائيه، والله لو كنت اعلم لتكلمت. انما ببعت رساله للاستاذ وائل وعم عمرو اديب وكل الاعلام. الحادث ده يعني عندكم معدين طبعا ما شاء الله بالزوف ومراسلين في كل حته. اذا كنتوا عرفتوه ليه ما رحتش سجلت وشفت ونتكلم في حلقه عن البلطجه والانفلات الامني في الشارع؟ انما لما يكون في حد منبت لحيه، هي دي الحلقه الوحيده اللي نشتغل عليها للصبح والدجى، ونصور للناس ان فامبايرز التيارات الاسلاميه جايين يمصوا دماء الناس الغلابه والممثلين ولاعيبه الكوره والمبدعين والكلام الكتير اللي بيحصل على الفضائيات. دكتور طارق الزمر بيقول الاخوان المسيحيين انصار شفيق، وبيؤكد ان الفكره دي لن يكتب لها النجاح لان المسيحيين في مصر لن يستجيبوا لها. وقال الحقيقه دول بيعتقدون ان استمرار ولايه الدكتور مرسي هو استمرار لنجاح الثوره، فبيعتبر ان ده شيء مضاد للثوره. يعني النور